وی سوال فکرې خو تویل چې خلک شي د شګو سره دا فکرې چې کله جوړوي نو دین پکې شګه اچوي نو فصل سره ټنګار کوي کما یسلسل الفخار لکه فکرې دا د کوزې ډکره چې ده او څوک ترسان معنا ممتن کوي چې بوی خواري یرید صلا دا د صوت نه جوړ دی ښه سوال لکه سور الباب او سور دال د سم دغه چې اواز کوي د اغلا اگر کبته وکبته فمرت به استمر بها الحمد فاتمته ان تسجد الا تسجد لا زائد ما ورپسې شاه علينا هذا چې کوم لغات د انبیاء کوم آیات دی هغه کې انبیاء او ذکر دی کوم لغات دی هغه بیان دي ها باندې کل جامع احتمال او ریا شوري شي د ما ظهر من اللباس تموي اريتم ما تملون نطفل فرحام د خذو کتاب او غوزويت او يوي قال مجل انه على رجله لقادر نطفل احليل کې ها نو الله واپس کول د دې معنی رحم تا قادر دی وكل شيء خلقه وهو شفع والوتر السماء شفع بیا خدا چې خپل ګرځ دي یا په نسبت د زمکه الله وتر بل مرګري دستا پیاسه تبي پیاسه خلق اسفل سافلين او ان اسفل سافلين ترسو الا من امن لفي خسر اي في ضلال جاد الاستثناء الا من امن ترى لازم توجيه شوكم يي خلق النشاء ايجي من روباسو نسبح بحمدك ونعظمك وقال ابو العلي فتلقى ادم من ربه ذات ربنا ظلمنا انفسنا فاذلهما استذلهما ويقيوا لم يتسنى لم يتغير آتم متغير طيب مسنون متغير طيب بدبويا حما إن حمأة جمل فيني متغيرة بدبويا يخصفان گندل يعني أخذ الخطاب گندل شروع الدفان ولا جنتنا يندل سمرا تقوم بشين نشتا أو نستنتا يؤلفان الورقة يوم التريق وقول يخصفان بعض إلى بعض سوقاتهما كنا فرجين لنا إنسان فكشف مقام جنتيج يسوق المرء بكشفه أو متى إلى حين مراد حين يوم القيامة حين لعرف من ساعة يوم من نواله إلى ما لا يحصى عدده قبيله إنه هو وقبيله يراكم هو وقبيله دلل الشيطان مولانا الذي ابتلى الشيطان تجانا لها ثم قال له فسلم على اولئك فإن ذلك فسلم وقال يونس بن وكثير ذريتك فقال السلام عليكم فقال السلام عليكم ورحمه الله ورحمه الله فقل من يكون السلام على كل احد فلم يدري وفي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن عمر عن ابي هريرة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اول من يقول السلام على كل قبل يستطيع على حسب كل يوم يريد بما يصدق ما يقول ما يقول ما يكتب ولكن نحبهم أنهم ولا يشعرهم حديثهم ومجانبهم أن كل كم كيرا عود بلي الوع عود طويها الانتوج وراول كده خشميه ها لازم يلك يو طريقه بس الاختلاف بني ها بدول اشبيت ذراع يعني دير كده وقت وذراع بلندرينين دغه جوړيږي ها يقول لك ان الله يستحيي من حد فهذا ولم يكن اذا كنا اذا كنا اكثر من مسلمات تحت النص فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تفتق لها دا ټول په شکل کې د آدم سره مشابه دي دوی د اخلاص سره شابه صدق إلا نبي ذي مناسبة سباق وبأي شيء يجب ولا تعليم من أي شيء إلى معي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان يعني موسى أنت من فوق الكل جبريل أو أقربان الزمك قالوا لذا أو رمان الغزارون كل ها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا ونشرت فأستحيونا في نفس الأنوار وأنا أقول من يأكل الله من جنس أولا شرطها طبقه دو معنی دي یو دا چې مخکې ځای شي زم دا چې ډیر شي
او دریم د اوسنی ډاکټران چې وایي غلبه وکړي دا جراثیم د یو بل وخوري شابه دې وإذا كان قال أشهد أنك رسول الله ثم قال يا رسول الله إنك لرسول رسول يعلم الإنسان هذا الرسول عندك فجاء في فضل وذكر الله وبارك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف الله يسلم قال وحدنا وقنا علينا وحدنا وقنا علينا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحده الله بذلك فرجع الله إليه فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله قال أشهد أن وقنا وقنا فيه ومن قال أنت بكم ومن قال أن الله قال أنا ما أنا ما كان به وجه الله تعالى عظما تدوی هغه وخدا سلوا خزانه کوله نو حواله شروع شو ولې خزانه کوي او په حوا نه وي نو انسان دا ټول پکې خدو کې خیانت وي دا امور الولد سر لابيه دا غره کې انسان سر لامه ام پکې روان دي ها ولې قال حدثنا ابو بكر ومسلم بن عبد الله حدثنا عبد الله بن عمرو عن ابي هريره قال جاء وابي حدثنا ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مناسبت دا باب سره باب خلق آدم و ذریته لفظ چا پکې راغی ذریت هغه بیان د ذریت شروع کنه څنګه پیدا کیږي چا سره مشابهت دي ها وإن هذا الشيء كده على كده فشيء وتكلم بكلام يعني أو تقول بمثال او پختنه جوړه د ذریته او چې په پخته کې اعلی هو فإن ذهبت كده پخته کې شروع کې تقيمونه غیر ماته به ان طرف ته ولم ازل اعوجا واستوشو خذت خير ورنه ور مناسبت دا چې ذریت چا نه پیدا دي خدي د پختنه شابته حدثنا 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 يزيد بن محمد حدثنا الله رضي الله تعالى عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحدكم يجمع له ببطنه أبراهيم ويخرج عن سبيل الله ثم يكون مؤمنا كذلك ويكون الله إيمانا في هذا الكلام ذریت پیدائش ها والذين متعلقوا من وفيه روح فإن الذي يعمل عليها لا يحضر الله وبينه وبينها إلى جراحه عليه السلام فيعمل عليها من جنة فيكون جنة وإن الذي يعمل عليها جنة أن لا يكون بينه وبينها إلى جراحه فيكون عليه السلام ويعمل عليها لا يكون النار ومن ذلك أن محمد الذي تعطيه إلينا بلا عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعن جابر صلى الله عليه وسلم وكانت في نهر فيقول يا أبي يوسف ويا يا أبي وصف هذا أن يخطب عن يعطي أدب عنه يا أبي أشهد أن تكون بالفرمان أدب سيد وكذلك بمن يومه ومن قال حتى سيد بن محمد قال حتى خالد بن مالك قال حتى شكرا عليه على الجميع عن أنس رضي الله تعالى عنه يقول إن الله تبارك وتعالى يقول يا أمر أهل النار على الله وأنا لك في الأرض الله شابه أقول تقريه قال فقد أكبر النار وأعلم من هذا وأنت تستيقظ بأرمان او لا الأمور كيرا كي وجماعة لم تفضى وأغشتر فار عالم الأرواح وبه قال حدثنا عمر بن حفص بن ياسر قال حدثنا قال حدثنا هذا اختار نكتب واسطة ها عن مسلم بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قلنا إن كان هذا من هذا الأول كيف من هذا مناسبة في ابن آدم ها لأنه أول مثل الأجر فقل أنا واحد جمع روح ده جنود مجند لكن جدل تخلق يوم الترقي يوزيبي او اتفاق دي ارواح هم داسي چې الته چا یو بل سره محبت او مینه د دلته محبت او مینه او الته بغض دلته دغه څه هم او روح متعلق مې ویجو کړه هغه جسم دی او لطیف دی او حال دی په بدن کې بدن سره د تعلق د تدبیر او تصرف شابه لقطر یو بل سره مجموعه نوح علیہ السلام ذکر اس کے شابه أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن يعبدوا الله واتقوا وأطيعوا أن يغفر لكم ذنوبكم ويعفو بالله من السماء إن أجل الله إذا جاء يغفر لكم تعجلا فقال إني دعوتكم إلي وأنا فلم يزدكم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغفروا ثيابهم وارتدوا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا وإني أعلنت لهم أسررتهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم إسرارا ويمسككم يوما وبين ويجعلكم جنات ويجعلكم أنهارا بعد ما تبني الله فجعل لله وقارا وقد خلقكم أطوارا فلم تروا كيف خلقكم سرابا وكيف خرجنا من مخلقه وجعل الشمس ضياء والله أمركم إلى الأرض ذاتها ثم يعيدكم بها ويمسككم إسلام والله تعالى كل هذا الكتاب
لتسلكوا من أسبلنا فجاجا قال ربي إنهم أصلوا واتبعوا من يجدهم وقالوا ولا تدعوا إلا فترى وتقولوا مكان كبارا وقالوا لا تذرون آلهة ولا تذرون مجرما سواء ولا يعود ولا يعود ولا سواء وقالوا صلوا كثيرا ولا تستسوان إلا ولا مما تقولي آته ورسوكم سلنا فلا يسلهم بدون الله مستوى وقال سبحانه بنا تدارا وإنك من لدينا إنك انتظرهم يجدون عبادك ولا يجدون إلا قادرا كفارا رب يغفرني ولوالدي ولمن كفر بيتي مؤمن وللمؤمنين ومن ولا تستسوان إلا تدارا إلى آخر السورة قاشو والبسيط عام نوح مناسبة يجابا. قال حدثنا شيبان عن يحيى عن ابي سلمة قال سمعت ابا هريرة رضي الله تعالى عنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا احدثكم حديثا عن الدجال ما حدث به نبي قومه انه اعور وانه يجيء معه بتمثال الجنة والنار والذي يقول ان الجنة الى مبدئ واني انذركم به كما انذر به نوح مناسبة قومه به. قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عمرو بن ابي صالح عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجيء نوح وامته فيقول الله هل بلغت فيقول نعم يا رب فيقول لامتي هل بلغكم فيقولون لا ما جاء من نبي فيقول نوح عند مناسبة من يشهد لك فيقول محمد صلى الله عليه وسلم وامته فنشهد انه قد بلغهم قوله وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس والوسط والعدل. وبه قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا أبو حيان عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في دعوة ضيافة فرفع إليه الذراع وكانت ترجوفنا حسبنا هكذا وقال أنا سيد الناس يوم القيامة هل تدرون بما سيد دخلك وراجي کی ما تمام شفاعت کے راجی کی يجمع الله الاولين والاخرين في سيد واحد فيبصرهم الناظر ويو ناظر موت نظر رسوي يوزي بيلك ويسمعون الداعي وتدنو منهم الشمس فيقول بعض الناس لا ترون الى ما انتم فيه الى ما بلغكم الا تنظروا الى من يشفع ولا يشفع يقولكم الى ربكم فيقول بعض الناس يبوكم ادم فياتون فيقولون يا ادم وانت ابو البشر خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه تشريف رضا فتوى من الملائكة فسجدوا لك واسكنك الجنة ألا تشفع صداتهم الإنعامات يستي خبر مني ألا تشفعوا لنا إلى ربك ألا ترى ما نحن فيه ألا ترى إلى ما بلغنا فيقول ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله فتوى نفس دوزخ غضب تشتع نا كبندس غضاور كي بي غضب سول شيء أخو صدادا ونهاني أن شجر فاتحة نفسي لي يذهبوا إلى غيري يذهبوا إلى نوح لقي مناسبة السبع فيأتون نوح فيقول يا نوح أنت أول الرسل إلى الأرض أول الرسل كما خبرك اليوم وسماك الله عبدا شكورا قد أرضاك ألا ترى إلى من حرف ألا ترى إلى ما بلغنا ألا تشفع لنا إلى ربك فيقول ربي غضب اليوم قدما لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله لي نفسي إيتوا النبي ذكر الاختصار دي صلى الله عليه وسلم ويأتوني وأسجد تحت العرش فيقال يا محمد صلى الله عليه وسلم ارفع عنك الوفاة شفا وسألته فقال محمد لا صائره وبه قال حدثنا سلم علي قال حدثنا أبو أحمد عن سفيان عن أبي ساق عن الأسد بن يزيد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ هل من مدكر مثل قراءة العامة مدكر هذا نوح عليه السلام مواقع كهذه كثير كده باب إن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون وإلى الإخلاص كان وتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه وإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين. قال ابن عباس تركنا عليه في الآخرين من يذكر بخير سلام على آل ياسين يا الياسين وقت مراد ياسين إلياس ياسين جوشو إنا كذلك نجزي المحسنين
انه من عبادنا المؤمنين ويفتر المسجد ابن وارسلنا الياس هو ادريس. سوف يدير سوف يبلغ. باب ذكر ادريس وقول الله عز وجل ورفعناه مكانا عليا. له مرتبه مراده مرتبه بعد كتابنا وي سلور مسبان کې دا په ذکر معراج کې لیدل مرتبه مراده. وبه قال حدثنا قال من عبد الله بن عبد الله قال حدثنا يونس عن الزهري قال وحدثنا احمد بن صالح قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال انس بن مالك كان ابو ذر يحدث رضي الله تعالى عنه يحدث ان الرسول قال فرجت بيتي دفتر كور تخلق بالكور وي لا امهاني كور وانا بمكه مرض جبريل ورجع صدري ثم غسله بماء زمزم ثم جاء بقطعه من ذهب ممتلئ كتب ايمانا فاخرج عبيد ثم استقر يخطئ ثم اخذ بيدي فارج به السماء فلما جاء الى السماء الدنيا قال جبريل قال السماء افتح قال من هذا؟ قال هذا جبريل. قال ما معك احد؟ قال معي محمد. قال أرسل إليه؟ قال نعم. وفتح قائم على السماء بروقة إذا رجل يمين أسفل يولى رواني تاريخ يسوع فإذا نظر قبل ذلك فإذا نظر قبل شمالي بقى فقال مرحبا بالنبي إسرائيل إسرائيل قلت من هذا يا جبريل؟ قال هذا آدم وهذه أسفل ومن شمالي سموا أرواح بني فأهل منهم يمين أهل الجنة والأسفلة التي عن شمالي أهل النار فإذا نظر قبل يمينه زهق وإذا نظر قبل شماله بقى ثم عرج به جبريل حتى أتى السماء الثانية فقال هذه افتح وقال قادمها في السماء قال الأول فتح قال فذكر وجد في السماوات إدريس وموسى وعيسى وإبراهيم عليهم السلام. أو ثابت لي كيف منازلهم ما أعيأتم وما السبيل يأتي غير أنه قد ذكر أنه قد وجد آدم في السماء في الدنيا إبراهيم في استاد حتى يروه الكلام. وقال أن فلما مر كل ما منازل النبي فلما مر جبريل بإدريس بمناسبة قال مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح فقلت من هذا؟ أنا هذا إدريس ولا علم غيب أنت نشتا سماوات بدل تنبتم لعراش كم ذلك التقرب إلى هذه أنت نشتا من هذا؟ تفوز به هذا إدريس. ثم مررت بموسى فقال مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح قلت من هذا؟ قال هذا موسى. ثم مررت بعيسى فقال مرحبا بالنبي الصالح والأخ الصالح وقلت من هذا؟ قال عيسى. ثم مررت بإبراهيم فقال مرحبا بالنبي الصالح قلت من هذا؟ إبراهيم لذلك بفقوقنا ملاقاتنا شألت نتيجة تبوس كي ولي دستر غرويت جدا دي او دا خوف یا دا الهامی اغارویت جدا کیفیت داری. هذا إبراهيم قال مشابه مقبل ابن حزم أن ابن عباس واحدة الأسوارية كان يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم عرج به جبريل حتى ذهبت برك بن مصطفى ووار ذاتا أسمعه سليف الأقلام. قال ابن حزم وأنس بن مالك قال انصف فرض الله علي 50 ذراتا فرجعت بذلك حتى أمر بموسى فقال موسى ما الذي فرض ربك على أمتك؟ أغض خبرتي أم تقوستي؟ قلت فرض عليهم 50 ذراتا قال فراجع ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك فراجعت ربي وضع شطرها فرجعت إلى موسى فقال راجع ربك وذكر مثله وضع شطرها فرجعت إلى موسى وقال ذلك فدق خبر بيوقع قال وضع شطرها فرجعت إلى موسى فقال راجع ربك فإن أمتك لا تطيق ذلك فرجعت ربي دق مبالغة دقا راجعت مراجعة مبالغة دقا ربي تعاقبت اللسة وجانبين الأبرازي وقال لي حمد لي منصور لا يبدل القول لدي فرجعت إلى موسى فقال راجع ربك وقلت قد استحييت من النبي ثم انطلق لا عليه السلام حتى ألقي به السدرة المنتهى فغشيها ألوان لا أدري ما هي ثم أدخلت الجنة إذا فيها جنابذ قبة لما الغلو وإذا ترابها البس فقول الله عز وجل فإلى عاد أخاهم هودا والبسيشة وقوله إذ أنذر قومه بالأحقاف ورقة القرآن بدأ وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا إياه كذلك نجزي القوم المجرمين إلى قوله إمام بخاري شارع ورقيتنا بقبل حافظ دي نقول بافذ في عناته سليمان عن عائشة النبي صلى الله عليه وسلم قول الله عز وجل أما عمه بتصدره حسن شديدة عاتية أو كل ما نظر توقف ريح عاتية منا بقابو
طبعا مې وکړه چې قابو کې نو عاتیه قال ابن عيينة عتت على الخزان کم ساروي چې په خپلو خازنینو حفاظت کوونو سرکش شي بے قابو وته تو کې نیوي نشي طبعا کوله کا بے قابو سخرها عليهم 7 ليال و8 ايام حسوما طلبته فترى القوم فيها سرعا الاول ابراته كانهم اعجاز نخل قاويه لكتنين فهل ترى لهم من باقيه نشتا بقيه شابسي ولا تدعوا إلى كما حدث في هذه بعض القريش وقالوا يوم الثلاثين عام من النواة ويدعون إنما تألفوا فأخذنا رجل عليك أن يكون من قبل مكان الآخر بالناس جميل كل من يجب أن تكون يحمل محمود فقال استغلنا يا محمد صلى الله عليه وسلم وقالوا بعقله فيحمل الله على أنه لا تحمل فأخذ ورسول ورحمه وكان يقول معه فلما قال إنني يبكي نسل لدنا يا أولاد لدك يا قوم بي خوارج الإسلام هذا كون يقرؤون القرآن يقولون الذين يقولون الصحيح يقولون هذه الإنسان يقولون هذا لو كان الذين لا مناسبة تذكر من بمركبة لا يوم الرواية ها لكن ده عاديان واقع هذا ذكره بس